السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في قناتكم قناة طيار ديزاد. نزلنا مع الدروس الخاصة بجهاز الميندراي بي اس 230. اليوم راح نشوفوا كيفاش نبروغراميو بارامتر لأول مرة. كما راكم تشوفوا كي تشعل الجهاز تجيك هاد الصورة. كما راكم تشوفوا هنا ما كانش حتى بارامتر، صافي الجهاز راهو فارغ ما فيه حتى حاجة. كيفاش نديرو باش نبروغراميو البارامتر؟ أول حاجة نروحو للأوتيليت، يخرجلك من بعد في أوتيليت تلقى قلنا تلقى كومون شيمي كونفيغوراسيون سيستم، تلقى مانتونونس، تلقى إيطا. حنا نروحو عند شيمي، كليكي على شيمي يخرجوك هاد لي كاز هادو هنا، ومن بعد كليكي على كاز بيت كيما هنا، كي تكليكي عليها تولي الكولير تاعها تولي زرقا، ومن بعد كليكي على ديفيني F1، ومن بعد شيمي اوكي. دونك يخرجلك هذا الطابلو هذا الطابلو هذا نعمروه حسب الفيش تكنيك تاعنا. بالنسبة للتفاعلات الكيميائية كاين 3 أنواع من التفاعلات، كاين بوان فينال اللي هي هذه هنا، شوف هنا هاي بوان دو فيراج، وكاين طون فيكسي، وكاين سيليتيك. دوك من بعد نديرو فيديو نشرحو فيه هذا الفرق بين كل تفاعل وخوه. اليوم راح نطرقو التفاعلات تاع البوان دو فيراج كيما غليسيمي، كوليسترول، تريغليسيريد، لاسيد يوريك، ديري. اليوم راح نبروغراميو 5 تفاعلات، 5 لي بارامتر. أول حاجة واش نكتبو؟ مثلا راح نبداو بالغليسيمي، نجيب فيش تكنيك الغليسيمي. هنا تكتب الاسم تاع الشيمي تاعك، مثال نكتبو غليسيمي، ومن بعد تكتب قدامها الاسم تاع الرياكتيف، الاسم تاع المارك تاعو، مثلا سبين، بيسك عندنا قداه الماركة. وهنا لتحت تكتب الاسم تاع الشيمي كامل، غليسيمي. وهنا ذاك البلاصة هذه ما تديسهاش وين كاين الآن هنا. من بعد نوضو ماجيسكيل، هنا تكتب الاسم ماجيسكيل، صافي هذا هو الاسم اللي راح يخرجلك في الورقة كي تمتلي من بعد. ومن بعد نروحو تيب دو رياكسيون. هنا الغليسيمي راهي بوان دو فيراج. كيف عرفنا بوان دو فيراج؟ تروح لافيش تكنيك تاعك وتشوف بوان دو فيراج هذه معناها كان قراءة واحدة، الجهاز يقراك قراءة واحدة كيما تشوف هنا، راهم قالك دير لابسوربونس، كان قراءة واحدة. نخيرو بوان دو فيراج، ومن بعد نخيرو درجة الامتصاص كيما هنا في فيش تكنيك كتبلنا 505 نانومتر. كليكي هنا دونك يخرجلك هو. هنا مكانش 505، هنا نحاولو نخيرو أقرب وحدة اللي هي 510، ومن بعد نخيرو لونيتي تاعنا، مثلا نديرو غرام بار لتر، ومن بعد نروحو هنا ديريكسيون رياكسيون بوزيتيف، على واه نخيروها كاين بوزيتيف ونيجاتيف. بس في الحالة تاع الغليسيمي بوزيتيف، على واه كيف تعرفها بلي بوزيتيف؟ شوف هنا في فيش تكنيك راه الكل كاين كولير فورمي، صافي وكاين كولير قاعد يتشكل، معناها التفاعل تاعك يمشي ويزيد، اللون تاعو يمشي ويزيد. ومن بعد هنا كاين تفاعلات عندهم 2 درجات الامتصاص. هنا هذه ما كان لها نديروها الديسيمال. هنا صافي الرقم تاعك اللي بعد الفاصلة نخيروه كيما هكا، ومن بعد نروحو لاش بلون. هنا اش بلون نكتبو -1 -3 -1 يقابلك ناقص.
3 وهنا نكتبو ناقص 1. واش معناها الاش بلون هذه؟ معناها راك تقول لوطومات تقول له قبل ما يحط ليشونتيون يقرا لك الرياكتيف تاعك. يخي هنا كي نخدمو المانيال نكتبو نديرو البلون ستوندار ومن بعد ليشونتيون، صافي هو هنا شغل يقرا لك البلون هذاك. ومن بعد نروحو نديرو دانكيباسيون في الجليسيمي. في الحالة تاعنا مكانش انكيباسيون، خاطر من تحط ليشونتيون تاعك طول يبدا التفاعل، نكتبو 0. ومن بعد طون دو رياكسيون. بالنسبة لزمن التفاعل يا خي هنا قلنا الأوتومات يخدم بلي سيكل، كل سيكل فيها 18 ثانية. من بعد تجي هنا تشوف الفيش تكنيك تاعك، شوف هنا 4 بيبوك ميلونجي اي انكوبي بوندون 10 مينيت، صافي 10 دقايق. 10 دقايق هذيك نضربوها في 60 600 ومن بعد نقسموها على 18 نلقاو تقريبا 33. ومن بعد نزيدو لها 2 سيكل، خاطر الاوتومات يحسب ديما بين 2 سيكل يجمعهم ويقسم على زوج. نزيدو نكتبو هنا 35. دوكا نروحو للستوندار تاعنا كيما راكم تشوفو هنا، يقولك 10 ميكرو لتر. والاوتومات تاعنا كي تكليكي هنا بالنسبة للستوندار يقولك لازم ليشونتيون تاعك يكون من 2 حتى ل 45. حنا نحاولو نديرو أقل رقم، نديرو 2. بصح هنا كي نكتبو 10 تقابلها 1000 كيما راك تشوف في الرياكتيف اللي بالصفر هنا الفوق 1 مليلتر، معناها 1000 ميكرو لتر، معناها 10 كي تقابلها 1000 وكان نديرو 2 تقابلها 200. هنا نكتبو رياكتيف خاطر عندو رياكتيف واحد نكتبو 200. دونكا كملنا البروغراماسيون تاع الجليسيمي. كي تكمل هكا تكليكي على اونجيستري ومن بعد فيرمي. كون تشوفها يخرج لنا جليسيمي هنا، هاك تشوف فيها هنا. دونكا بروغرامينا الجليسيمي هذه. من بعد واش نديرو لها؟ نروحو نكريو البوزيسيون تاع الرياكتيف هذا وين راه نحطوه. وين تكليكي على الرياكتيف ومن بعد باج بلاطو دو رياكتيف، وكيخرجلك الفوطو هذه كيما البلاطو اللي شرحناه هذيك النهار. تخيل نتا الجليسيمي تاعك وين تحب تحطها، نحطها في الان، نحطها في 5، نحطها وين نحب انا، المهم انت اللي تحكم. مثال نقول له حطها في الان ومن بعد نكليكي على الان ومن بعد كليكي على شارجي اللي هي الاف ان هذه، وكيخرجلك هنا يقولك في البوزيسيون الاولى واش تحب تحط. ومن بعد تروح عند شيمي هنا كليكي على شيمي. دوك هاي كان جليسيمي اللي بروغراميناها، كليكي على جليسيمي وهنايا تيب دو فلاكون. صافي البوتايه هذيك تخيل اسكو دير تاع 40 مليلتر ولا 20. في الحالة تاعنا حنا الجليسيمي تمشي بزاف نديرو 40. ومن بعد خاطر هنا كان يقولك كاين رياكتيف الأول والثاني، الجليسيمي فيها فرد رياكتيف. وهنا بالنسبة للضغط ديما بعدها اكتب مثلا 2023 ومن بعد دير شارجي، كليكي على اف 3 شارجي ومن بعد كيتي. كنت تشوف هنا دوكا ولات بالاخضر الجليسيمي تاعنا. ايوا دوكا نقدرو نحطوها في البوزيسيون الاولى. دوكا بروغرامينا رياكتيف ودرنا البوزيسيون تاعو. وشو يبقى لنا ستوندار تاعنا اللي هو ليطالون. كيف راح نديرو ليطالون هذا؟ باه بروغرامي ايطالون تروح تكليكي على ايطالوناج هنا، رياكتيف ايطالوناج. راك تشوف فيها بالاحمر هنا، صافي هي مازالت ما درناهاش ليطالوناج. ومن بعد واش نديرو؟ نكليكيو على ريغل كيما تشوف هنا يخرج لك هذا النافذة هذه. كليكي على أي كاز جديد هنا، تدخل سيليكسيوني هذا الأزرق ومن بعد روح كليكي على اف 1 ديفيني، يخرج لك هذا الطابلة. اكتب هنا اس تي دي، اس تي
STD جليسيمي صافي ستوندار هذا تاع الجليسيمي. ومن بعد هنا في لادات ديما دير بعد ديما دير 2023. ومن بعد روح للكاروسال إنها إيشانتيون هذه الأولى دوك تلقى مكتوب قدامها واحد، نحيه الواحد هذاك كاين الفيد هنا، كليكي على الفيد دوك يتنحى. ومن بعد روح خير وين تحب تحط ليشونتيون، وين تحب تحط لي طالون تاعك هذا في الكاروسال الثالث الرابع الخامس، المهم ديما بعدو كيما حنا ما نخدموش بزاف ما عندناش ليمارات بزاف نحطوه في الثاني، بصح إذا كانوا عندك ليمارات بزاف حطوه في الرابع ولا الخامس ولا مثلا حنا حابين نحطوه في الكاروسال الثاني. كليكي هنا دوك يقول لك كان بوزيسيون الأولى فارغة، الأولى الثانية الثالثة الرابعة، المهم خيروا هنا الأولى، خيرنا الأولى. نسينا واحد الحاجة دقيقة برك، كي تكمل كي تبروغرامي البوزيسيون تاع رياكتيف، كي تكمل خلاص كليكي على فان شارجي أفدو هذا باه يمدلك لا ما تقدر تبروغرامي أي حاجة من بعد. دوكا نرجعو كيما كنا قبل نرجعو لاقل، كليكي على كازبيل هنا ديفيني نكتبو STD جليسيمي جليسيمي خيروا الأعضاء تاعنا ديما بعدها نديرها 2023. ومن بعد نفاصل الكاروسال الأول خاطر راح نخليو غير ليشونتيون الكاروسال هذا، ومن بعد نحطوه في الثاني. ومن بعد كليكي على أونجيستري فيرمي كيما راك تشوف هنا خرج لنا STD جليسيمي هذا. كي يخرج لنا دوكا واش نديرو؟ نروحو نحدو التركيز نتاعو، كليكي على موديفي عفوا كليكي على شيمي. دوكا يخرج لك الرياكتيف تاعنا اللي بروغرامينا قبيل تاع جليسيمي، كليكي عليه هنا وكليكي اوكي صافي. هنا راك تقولو بلي نتا ستوندار تاع جليسيمي راك تخدم غير مع الرياكتيف تاع جليسيمي. من بعد كليكي على اوكي، دوك يديك هنا شوف هنايا في الجهة اليمنى دوك تلقى التركيز تاع جليسيمي، تجدو من الفيش تكنيك كيما راك تشوف هنا الفيش تكنيك ها هنا قدامكم 1 غرام بار لتر، تكتب ومن بعد كليكي على تحت هنا تكليكي على اونجيستري F8 سي بون. ومن بعد تزيد كليكي على راجل هنا F4 وتخرجلك النافذة هذه، تخير الشيمي نتاعنا جليسيمي. ومن بعد تخير لينيار دو بوا، التفاعلات هادو كامل ديما كتب لينيار دو بوا. ومن بعد هذه عدد المرات اللي يعاود فيها نخير واحدة برك الأولى برك اللي عاود مرة برك. ومن بعد كليكي على ووتر وجليسيمي صافي البونتال تاع جليسيمي تخدم مع الماء وتخدم مع جليسيمي. ومن بعد كليكي على اونجيستري بعد فيرمي. دوكا الرياكتيف تاعنا راهو جاهز، البارامتر تاعنا جاهز. كون نروحو هنا البروغرام دوك تلقاه راهو خرجلك بالأحمر. كي يخرجلك بالأحمر واش معناها؟ معناها مازال ما درنالوش ليطالوناج. كون ندخلو هنا الرياكتيف ومن بعد كليكي على رياكتيف ايطالوناج دوك تلقاه هنا مازال ما درنالوش ليطالوناج. كيفاه نديرو ليطالوناج؟ دقيقة برك. كيما قلنا بدنا نجيبو تيب ساك قرعة فارغة ما فيها حتى حاجة كيما هاك، نجيبو ستوندار تاعنا تاع جليسيمي نهزو منو NCC ولا زوج نحطوهم في تيب ساك هذاك، واكتب فيه يا ايطا جليسيمي واكتب لا مارك نتاعو سبين، خاطر من بعد نستعملوه كل 15 جور ولا كل 10 أيام نديرو ليطالوناج تاعنا. دوك من بعد نعطيكم كيفاه نديرو ليطالوناج. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. هذا هو كيفاه كيفاه نبروغراميو. دوكا نزيدو نفوتو من بعد في فيديو ثاني نعطيكم كيفاه نبروغراميو لي كريا كل حاجة كيفاه نبروغراميو. والسلام عليكم.